جود عليا يا مول الجود، دير في يديك الحر والبرود، واعطيني من فضلك مجهود اللي بيه ينفاني الاعمار، وامنعني من شر الحسود وشر العين وشرور النار، اللي عن بابك ما مردود، قصدي اللي بابك يندار، يلي فاتح بيبان الجهود والجنة وباب من النار، افتح لي ذا الباب المردود وباب العرش وباب الافكار، من بيبان القهار يعود باب الخير وباب انتصار، يلي باب الرحمة مقصود عندك من بيبانك الكبار، بها ارحم محمد مولود والفم من زريبة الانصار، الغلاظ الزينين اهل الشهود انصار الرسول، ديار الجهاد وديار برود الاخلاقات وديار اعمار، الديار اللي ما مجحود فيها الاذان والاستكبار، والمعهود الانصار يعود لجماعة الانصار العظام، على الانصار بلا تحيز الاصرار، على منبع صار ومنبع جود بلا تردد، ما يقرار ومنبع مدرار ولا يشقر فيه الخدود، وبلا عار على حد الجار، ويوم الجود بلا تنهود، تكون معطاهم الكبار، الحمار ديما مولود حمار الجود والاستقرار، والزوار بلا تعدد، من الاقطار تجي والخطار، وانا جيت الانصار ندور، الانصار اللي ديما تندار وندور، هما اللي زادوا نزور، يعطيني اللي زار اللي دار. امين يا مولانا. زين حتى الله الا زين ما.